ما شاء الله تبارك الله. سيل وادي الحوة الآن شمال المخوان. ما شاء الله تبارك الله. من صالح العمري طبعا. ما شاء الله تبارك الله. 6/3/1446 يوم الاثنين جبل شدة الآن. ما شاء الله تبارك الله. شوف الشلالات هناك. ما شاء الله تبارك الله. سيل وادي الحوة الآن شمال المخوان. ما شاء الله تبارك الله. من صالح العمري طبعا. الشرقة والله سترك، والله سترك.
ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله يا الخيرات. اليوم الاثنين 9 سبتمبر 2024، أمطار غزيرة على الحضر، قامت الباحة ما شاء الله تبارك الله. وينك يا ابو وليد؟ اليوم جتنا أمطار غزيرة، أمطار ما شاء الله تبارك الله. الله تبارك الله، مطر غزير. الله تبارك الله. الله تبارك الله. الله يجعلها طاق خير وبركه. الحضن الآن.